اللي هو الصمت في الموقف ده هو افضل لك. تمام. السؤال اللي بعده بيقول لي عندما عندي جوردن بس مرة ما يعجبني أنواع يعني حق. طبعا يا جماعة سوالف جزم الله يكرمكم. الحوار الطوارين. لا ما اقصد عنكم جزم اقصد عن جزم. شايفين سوء النية. يعني الثلاثة نص من الوتر المكاسب 3 نص. ريلاكس. وانا زبالة. ربي الذي يحيي ويميت. بابا احنا خلاص